écoute, ça va, tranquille. صباح زوين هذا. صباح ديال الموسيقى واتاي. هاد لا فيديو على قبال خونا اللي سولني على المشوار ديالي الدراسي. بون رابيدمون المهم شديت الباك في 2007. ضربت عامين في لافاك، قريت الفيزياء والكيمياء. المهم ضربت في لي 2 ما درت فيهم والو. ابخي مشيت قريت، بغيت ندير ام اي في لافاك ديال قنيطره. قالوا لي لا المهم خصك واحد لا موين بلا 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 بلا. وانا ندخل مدرسه خاصه ولا ايكول بريفي في الرباط اللي سميتها ليجيا، ولا دابا ولا سميتها اي اس جي ا. داكور. دونك هاد ليكول دونك راه معروفه، راه عندها شي 30 عام ديال ليكزيستونس، من ولا كثار كاع، قريبا 40 عام دابا. و دونك انسان تيقرا في شي ايكول بريفي تيبقى يقول ديك اللعيبه الناس اللي تيقراو في ليطا في الانسياس راه احسن مني، ولا تيقراو في لافاك. دونك قرينا كومون دير، درنا واحد الباركور مزيان. قراونا لي ميم بروف اللي كانوا تيقراو في لافاك و تيقراو في هاد لي زيكول، ولكن تتبقى ديما ديك العقده تاع الدوله احسن من البريفي. فين مشيت ندوز ستاج ديال الكاتريام اني ديالي، قريت مع بنادم فهمتي اللي جاي ملي دوزت ستاج مع بنادم اللي جاي من ام بي تي، اللي جاي من دي باغ اكزومبل من لانسياس ميم جو بونس. وشنو هو الفرق؟ الفرق انهم في ديك الثقه في النفس. علاش؟ لافونتاج ديال لي زيكول بريفي ولا ديال ليستيا اللي معروفه هاد القضيه، الانسان في ليستيا شنو تيدير؟ تيقرا باركور ديال بروفيسيونيل. دونك من العام الاول تيطيح على الكود، تيقرا جافا، تيقرا سي، تيقرا سي بلس بلس من بروميير اني دوزيام اني، حيت تكون فورماسيون موجهه باش الانسان يقرا عامين ويمشي يخدم في ليستيا. ابخي في لي زيكول بريفي لا ميم شوز، من العام الاول العام الثاني كتبدا تقرا في الكود، وخا سيكل بريباراتوار تقرا باغ اكزومبل الالكترونيك الكومونيكاسيون، المهم حوايج اخرين، ولكن تتبدا تقيس في الكود من العام الاول. دونك توصل للكاتريام اني كتلقى راسك دوازت سي كوميم المهم 4 سنين ديال الكود وانت كتقيس فيه. قريتي سي، قريتي بي اش بي، قريتي سي بلس بلس، سي جافا. فورماسيون كانت تندير واحد اشهار، ولكن فورماسيون في الاخر دابا فين خدمت وداك الشيء فورماسيون كانت مزيانه. لي زيكول بوبليك شنو هو المشكل تاعهم؟ ماشي مشكل على حسب الاورينتاسيون. لي زيكول بوبليك تلقى غالبا شنو كتلقى انسان قرا عامين ديال الكلاس بريبا، هي مزيانه ديك لا فورماسيون، كتحل لك دماغك، كتولي انسان في شكل وداك الشيء المهم مزيان. ولكن ما كتبدا تقيس في الكود حتى العام الثالث ولا الرابع، حتى في فرنسا هنا. دونك كتكون ناقص شويه في الكود، ولكن تيكون عندك دوطخ افونتاج. ولكن تو سكي تكنيك كنلقاو حنا اللي جايين من لي زيكول بريفي ومن ليستيا، كتلقى حنا زايدين. علاش؟ حيت خصنا في الكود قبل منهم. دونك كتبقى ديك القضيه من بعد، واش انسان من بعد ملي باغي يخدم باغي يولي باغ اكزومبل اكسبير تكنيك، ولا باغي يمشي باغ اكزومبل يدير ماناجمنت، ولا يدير حاجه اخرى. الناس اللي تيكونوا تيقراو في لي زيكول بوبليك تكون تنطيح هذيك الثقه في النفس تاع بنادم يمشي يدير ماناجمنت، يدير شي حاجه بحال هكا. المهم سا ديبون كل واحد ولورينتاسيون تاعو. الخلاصه انك تقرا في البريفي ولا تقرا في البوبليك دونك مزيان، ولكن البريفي في المغرب كاين هذا العقده تقول كون انا تنقرا في البريفي راني قل بالعكس. اللي تيقرا في البريفي تيكون زايد، حيت تيكون قايس الكود من بروميير اني حتى من الناس على ليستيا. وشنو الفرق بيناتهم الناس على البوبليك؟ هو شويه الكومونيكاسيون شويه. المهم الكومونيكاسيون راه داكشي راه مبقاتش في الكومونيكاسيون. مرات تيكون انسان
تيكون انسان كاع ما قاري ما والو، تيكون مقوي في الكوميونيكاسيون. كتلقى واحد عنده باك بلس 5 وما تعرف يدوز اونتروتيان ديال لومبوش مزيان. دونك داكشي سي با كو جونغ ايني، ولكن انت المهم داكشي تيجي مع الوقت. دونك هذا هو الباركور تاعي. دونك قريت 5 سنين بعد في ليجيا، ومن بعد خدمنا طبقنا راسنا. يا راه الدراري تشاو بيس.